تعلمناها من واحد الجزائري كان عندنا هنايا، كان يخدم معنا وتعلمناها معاه. كتكون من السميد والزبده والعسل، يعني كما نقولوا الماء والسكر، العسل وشوية تاع اللوز، شوية ديال الكوكو بحال هكذا. كاين اللي لغالها قلب اللوز، كاين اللي لغالها الشاميه، كاين اللي لغالها بسبوسه. كاين الاقبال الحمد لله. راك عارف دابا الناس على قد حالها، فهمتني؟ الثمن ديالها رخيص، ماشي شي حاجه، 2500 الكيلو، وبحال les morceaux هكذا 2 دراهم ولا. اما المسائل الاخرى اللي هي والمقروط حتى هو، المقروط حتى هو موجود هنايا في وجده، لان وجده معروفة بالمقروط. نتقنوها كما كانت، كما لقيناها كنتقنوها، نمشيو على ذاك الحال اللي لقينا عليه الاباء ديالنا والامهات ديالنا وما نغيروش فيها. يعني ذاك المسائل اللي كاينه، واخا بحال السميد درك شوية غالي وهذاك الشيء، ولكن والربح ديالو تقلص، ما بقاش كما كان، ولكن الحمد لله. يعني اللهم كما قالوا اللهم تلفى ولا ملفى ولا تلفى. هي الصراحة عزيزه علينا، كنجيو نشريوها ديما، ولفناها، ديما كنجيو ناكلوها، كنشربوا بها تاي. واليوم في رمضان كناكلوها مور التراويح. هي معروفة في الجزائر كذلك، وفي هنا في المغرب كناكلوها بزاف، وحاليا ولات منتشرة بزاف في المغرب. كاع الشباب كيتمشاو، كيكون يتريني في la salle، كيكون فايت ولا.